ودير الخير وما يحبسش الخير. ولهذا رد بالك يحبس الخير تاعك بالشر تاع الناس. موسى عليه السلام خرج، وقال لكم الشيخ فليسي الفائدة هذه لهنا في الجامع. موسى عليه السلام خرج من ازمة، ضرب انسان، جاي يسلك، جاي يدخل روحه دار crime ولا recherché condamné à mort. خرج زاد لقى زوج بنات يحبوا يسقيو الغنم نتاعهم الغاشي، راح direct فما خطبكما، قال ما خطبكما. وكان حنا نلقاوه نروحوا نجبدوه، مازال تزيد تدخل روحك، هذا ورد دخلت روحك حصلت. وكان حنايا لو كان نقولوا لهم زيد دخل روحك. موسى عليه السلام علم ان قضية ما تلتصق بقضيه، دخلت روحي وصراني مشكل، هذاك ابتلاء ولازم يكون ابتلاء في الخير، ونزيد ندخل روحي ونزيد ندخل روحي وناخذ حذري، ما كاينش مشكل. سلفت لك ما رجعت ليش، ما نقولش ما نزيدش نسلف، دوك جا هذا نزيد نسلف له، بصح دوك ناخذ حذري، دوك نسلف ماشي ما نزيدش نسلف، بصح جيب لي حاجة نضمنها، نديرو نكتبو نديرو كذا بصح نسلكك ما كاينش مشكل. سما ماشي والله ما نزيد نسلف، سلفت وكلاوني. سما شفت كل واحد يقطع الخير، هكذاك الخير ما يمشيش، لازم يبقى يمشي فينا الخير بهذا المنظور النبوي. نسال الله ينفعنا واياكم، والله اعلم، والحمد لله رب العالمين.